ثاني ممثل ولاية سوسة بدليل كمد اللي بالحق ندمت اللي مشيت، ما تصورتش أنا إنه باش تجي لعبة كيما كي باش تضرني نفسانيا برشا وماديا. به نحب نوضح للتوانسة حقيقة برنامج دليل المك، باش يعرف كل واحد يحب يمشي لبرنامج دليل المك يعرف روحه علاش قادم. Normalement راني مشيت بعثت SMS كي خلق ربي الناس الكل، بعثت SMS قبلوني في ال casting، مشيت عملت casting قبلوني في ال casting من بين 1000 ولا 2000 رقم، وناداو يكلموني ومشيت. المهم حتى واحد ما هو عمل الأيام زي بعثت SMS كيف الناس الكل. المشكلة مش غادي، المشكلة أول حاجة صار حبيت نحكي عليها اللي برشا عباد تسأل فيا تقول لي قولوا لي علاش ما تتكلمش، قول علاش، علاش عطاك بالذات صحفة شرفة أنت بالذات. به نحب نقول للتوانسة اللي عملوا بينا قداش من réunion موجود فيه سي هادي جعيم يأكد ويعاود يقول راهو هما 24 صندوق كي تخرج تلعب عندك أقل حاجة تغيير، أقل حاجة تغيير. علاش أنا ما عطانيش تغيير؟ ما هو ما فيش مصداقية هذاك، ما عادش تسمى لعبة. وين النكهة متاع اللعبة؟ وين ال goût متاع اللعبة؟ ما فماش، ما فيها حتى goût. كيف يحطك يفكسيك بصندوق فيه صحفة شربة، ولا صندوق فيه ظلفة، ولا صندوق فيه قزازة، ولا صندوق فيه إبرة، يفكسيك كيكة بصندوق كيك ويكتفك. ما عادش ثم نكهة متاع اللعبة، ما عادش ثم لعبة دي. هيك جايبك حط صندوق فيه حاجة معينة وقد كيك مكتف يديك، لا تلعب ولا تعمل حتى شيء. معناها هو يلعب وأنا قاعد نتفرج. عاد ماني نعرف النهاية من الأول بكل، نعرف نهايتي شنو، أنا باش نخرج نلعب نعرف نهايتي شنو، نعرف نهايتي صحفة شربة وراني باش نروح على روحي. مال الواحد خسروا فينا عليه. تواني نخدم فنان سبحان الله، كان خدمت كليت ما خدمتش ما كليتش، نخلي في سيدي رمضان، نخلي داري وصغاري وخدمتي وداخل عليا عيد وكراء ومصروف صغار، ونمشي على أمل أنه أنا باش نمشي ناخذ تفتوفة باش نحسن بها وضعيتي المادية، باش نحسن وضعيتي المادية. نمشي لغاديكي يتمنيكوا عليا، يخرجك يلعبك ويقول لك هاكا عندك صندوق فيه صحفة شربة وقد كيك. ما نعرفش أكدوا علينا وتقولوا لنا اللي عندكم أقل حاجة switch تغيير، تغيير برك، أقل حاجة عندك تغيير في اللعبة نتاعك. مش حرام هذا؟ تلي ذقتواني غادي كي والناس ذقته ويعرف دليلك منكب عمناه والسناه واللي تعمناه والناس كل تعرف. تعطي حقدر هم ومارك l'assistante اللي هن بينا قريب يعملونا كركيرة غادي كي ماكلة ما جات حتى شيء. قلت لكم تغلطوا يا توانسة تقولوا ماكلة في اوتيل، ما هي عمرها ما كانت ماكلة في اوتيل، ممكن كانت طارت مرة وماهوش شهر كامل في اوتيل. العباد اللي غالطة تحب تستفسر تفهم، ماهوش شهر كامل. راهي روحوا نهار الاثنين يكلموا يقولوا لنا برا روحوا تو يكلموكم، يكلمونا نهار الخميس في الليل، يقولوا نهار الجمعة الصباح 10 تاع الصباح تبداو في الاوتيل. نمشيو نهار الجمعة نقعدو في الاوتيل، صحيح ما عندنا حتى شيء، لا تفرهيد لهم يحزنون، اوتيل مسكر، عندك piscine normal، piscine couverte والبانو وال réception، هذا اش عندك. لا تاكل في اوتيل لهم يحزنون. في الليل نهار الجمعة في الليل تمشي تتعشى صحيح في الاوتيل، اما السبت ولا حد راك تشق فترك. في استديو في اوتيك تشوف فترة هذيك يجيبوا لنا ساعة، ما نحكي لكمش ماكلة.